ها استاذ خالي كامل، ها استاذ خالي، ها خابروني جماعة وقالوا خالك يريد ها دعمه، يلا انا اصلح لك. خابروني وقالوا خالك كامل يريدك، وقال جيب وياك مصمم الكتروني، جبته وجيت. امرني خالي. بشرفك محمد، تقبل صورة خالك على 1000 دينار؟ مو حلوة؟ ها انا اقول لك خالي، مو انت بصراحة يعني خالي، بس لا تزعل علي، يعني هو وجهك ما يسوى فلسين، يخلوه على الالف اكيد ينشز. فانا شنو نصحتك وقلت لك لا تخلي صورتك على الفلوس، صورتك لازم تصير على فد منتج مهم، يعني مثلا يعني لو نخليها على جواريب ونكتب جواها البس كامل. شنو؟ لا، يعني البس الجواريب خالي، الجواريب. شوف محمد. إيه. انا ردت صورتي واسمي على الفلوس، يصعد ترى الدينار لو بي انا اضعاف، يتراجع الدولار من صورتي يخاف. إيه. ثم قل لي ليش مخلين بس اسم الثلاثي؟ ايش عجب، انا قلت لهم نزلوا له اسمه التساعي، خالي هو الف لو فليكس. اسمع، انت المصمم، صمم لي 5000 وحط لي بيها صورة حصان. يلا قوم خلي اخذ لك صور. لا، اولا صورة الحصان وانا فوق الحصان. زين، عندي مقترح ربما يفيدك. شنو؟ يعني هو مو انت والحصان، انا اقول لهم نضيف صورة حشيش لان خاف الحصان يجوع. حلوة هاي، وحط لنا صورة تمن ومرق، خاف انا جوع. لا عادي، اذا جعت كل الحصان ما يقول شيء. بس يعني انا اقول لك هو هسه انت من خليت انت والحصان والحشيش، مو صارت هواي؟ اي صحيح، هواي. اي، انا اقول لو نسلسلها، يعني نخلي صورتك مثلا انت والحصان على 5000، وصورتك انت والحصان والحشيش على 10000، وصورة الحصان والحشيش على 25000. كان وين؟ مو زقطك تاكل هواي. اقول لك انت جاي تصنف؟ هو انا الاصنف استاذ كامل خاضي، هو انا الاصنف. زين انت هاي السالفة سالت بيها مشكلة قانونية ما بيها؟ وين المشكلة القانونية؟ قانون البنك الخاص يسمح، سووها قبلنا بالثلاثينات. خالي انا اريد اصير رمز. خالي هي مال رمزية، هو الوضع يتحمل. زين انت ما جاي تشوف هسه دولة الجدد اللي اجونا جاي يحجون، كلهم يحجون غير تعليقات الناس. خالي هذول كل شيء يحجون وعلى كل شيء يحجون، بس عملنا الزين ما يذكرونه. خالي خصم الحكي، لا صورة على الدينار لا دوخة الرأس، تبقى بقلبهم دوم من تخدم الناس. الله عليني شاعر. صمم لي ديوان شعر. بس عملنا الزين ما يذكرونه. خالي خصم الحكي، لا صورة على شنو يعني هذا؟ تبقى بقلبهم دوم من تخدم الناس. حلو، خليني اعيدك.